السلام عليكم، اهلا بكم في الحلقه الاولى من كورس اليو اي يو اكس ديزاين. ان شاء الله في الحلقه دي هنتكلم عن ايه هو المجال، وهنعرف يعني ايه يو اي يو اكس ديزاين عشان لو انت لسه حد جديد وبتبدا المجال من الصفر. فحضر كوبايه الشاي بتاعتك ويلا بينا نبدا الفيديو. ايه هو مجال اليو اي يو اكس ديزاين؟ بكل بساطه جدا المصمم او اليو اي يو اكس ديزاينر هو الشخص اللي بيصمم التطبيقات والمواقع اللي احنا بنشتغل عليها. ده كده بشكل بسيط خالص بدون اي تفاصيل، ولكن الموضوع اعمق من كده بكتير جدا. طيب هتقولي يا عم زياد، مش الشخص اللي بيصمم المواقع دي او الابليكيشنز هو الديفلوبر؟ هقول لك سؤال حلو جدا من حد شكله شاطر، وانا بحب الناس اللي بتسال كتير الحقيقه. هرد عليك بسؤال واقول لك مين الشخص اللي بيبني البيت او المبنى؟ هترد عليا بالاجابه برضو وتقول لي المهندس او المهندسين. هقول لك برافو عليك، ولكن اجابه غلط. ليه اجابه غلط؟ عشان مش المهندسين بس لوحدهم اللي بيبني البيت، او المهندس بس لوحده اللي بيبني البيت. هتلاقي عندك صنايعيه وعمال وكهربائي وسباك وغيرهم كتير جدا لحد ما بيكتمل شكل المبنى. وفي كمان عندنا المهندس المعماري والمهندس المدني، كل دول مع بعض تيم او مجموعه من الاشخاص اللي بيكملوا بعض عشان في النهايه نوصل للمبنى المكتمل بتاعنا. طب ممتاز جدا، اظن كده ممكن تكون الفكره بدات توضح بالنسبه لك. فنفس الفكره بتحصل بالظبط في التطبيقات او المواقع بتاعتنا او شغل التكنولوجيا عامه. بيكون في عندنا تيم مكون من اشخاص كتير جدا، من ضمنهم اليو اي يو اكس ديزاينر، ومن ضمنهم الديفلوبر او المبرمج اللي بيكتب الكود. فانت بتستلم ريكويرمنتس او طلبات او بريف معين او حاجات معينه للتاسك اللي احنا محتاجين نشتغل عليه او من العميل مباشره، وبعد كده بتشتغل عليها، بتعمل الديزاين بتاعها، وبعد كده بتسلمها للديفلوبر اللي هينفذ ده على الكود. فاذا مش الديفلوبر لوحده ومش الديزاينر لوحده اللي بيخلصوا البروجكت بالشكل كامل، بيكون في مجموعه من الاشخاص ومن التيمز اللي في النهايه كلنا بنسلم بعض، في النهايه بنوصل للابلكيشن او الموقع بتاعنا. طب حلو جدا، هتقول لي يعني ايه يو اي ويعني ايه يو اكس؟ هوضح لك بكل بساطه جدا. اليو اي يعني يوزر انترفيس، يعني واجهه مستخدم، يعني الشاشه الخارجيه، الحاجات الظاهره اللي احنا بنشوفها، زي الالوان ايه اللي احنا بنستخدمها، شكل الفونت عامل ازاي، البوتونز شكلها عامل ازاي، شكل الايقونات، شكل التايبوجرافي او نوع الفونت نفسه، الالوان، اللي اوت، الترتيب، العناصر، التفاصيل دي كلها الظاهريه لعيني اللي عيني بتشوفها، وهي اليو اي اللي هي الواجهه، شكل الديزاين الظاهري. طيب يعني ايه يو اكس؟ اليو اكس هي اليوزر انترفيس، يعني تجربه المستخدم نفسه، يعني تجربتك مع الابلكيشن ده. اكيد طبعا انت بتستخدم ابلكيشنز كتير، فتجربتك مع الابلكيشن ده انت قادر تمشي في الفلو بشكل واضح، قادر تستخدم الابلكيشن بشكل مريح، المعلومه اللي انت بتحتاجها بتدور عليها بتوصل لها. لو انت بتدور على حاجه في السيتنج او في الاعدادات قادر توصل لها بسهوله، ولا بتحس انت بتاخد وقت وتفكير كتير جدا؟ فدي كده كلها تجربه المستخدم، ودي خطوات وليها بروسيس وتفاصيل كتير جدا ان شاء الله هنتكلم عنها في السيشن الجاي، او في عفوا مش في السيشن، خلينا نقول سيشن عادي، في الفيديو الجاي. هتدينا فكره او مدخل عن ايه هو اليو اكس او اليوزر اكسبيرينس بشكل عام. تمام كده؟ طيب فالفرق ما بين اليو اي واليو اكس ان اليو اي بيركز على الالوان، بيركز على الفونت، بيركز على الخطوط، بيركز على الايقونات، بيركز على الشكل الظاهري. طيب اليو اكس هو سهوله او تجربه استخدام للابلكيشن او الويب سايت، سهوله التنقل، سهوله الوصول لمعلومه معينه، سهوله التجربه والارتياح للتجربه بشكل عام. تمام كده؟ اظن كده الموضوع اوضح شويه صغيرين. فلو عايزين نفهم اكتر الموضوع ببساطه شديده، ان احنا لو رجعنا للمثال بتاعنا بتاع البيت، قلنا في الاول ان الاشخاص اللي بتبني البيت او المبنى بيبقوا اشخاص مكونين من اشخاص كتير جدا، مهندس مدني ومعماري وعمال وكهربائيه ومش عارف مين وغيره والكلام ده كله. فعشان نوصل في النهايه لشكل البيت، عشان نفهم يعني ناخد على مثال واقعي في حياتنا، المهندس المدني والمهندس المعماري. بتلاقي المهندس المعماري هو الشخص اللي بيخطط للمبنى قبل ما يكون موجود اصلا. هنخطط للمبنى شكله هيبقى عامل ازاي، المداخل، المساحات، المخارج، الطوابق، هنبقى كام دور، طب تقسيمه الادوار دي هتبقى عامله ازاي، طب المخارج الطوارئ منين، والمداخل مش عارف منين، والمساحات منين، والشمس والفتحات هتكون فين، والاضاءه والمش عارف ايه والتهويه والتفاصيل دي كلها مجرد مخطط
على ورق، وبيتم دراسة المخطط ده عشان يشوف هل هو مناسب ولا لا، عشان يقدروا يتخيلوا منها شكل المبنى عامل ازاي قبل ما يبدأوا يكلفوا ويصرفوا فلوس ويعملوا المبنى بشكل حقيقي. ده يعتبر اليو اكس. بعد كده بيجي الجزء التاني بقى، وهو الجزء اليو اي، اللي هو الشكل الظاهري بقى، شكل المبنى، الطوب والالوان والتفاصيل دي كلها، والالوان ايه اللي هنستخدمها، والسيراميك ايه اللي احنا هنستخدمه، وشكل الواجهه يبقى عامل ازاي، والشكل الظاهري بشكل عام. اتمنى يكون الموضوع واضح وبسيط، وما تقلقوش ان شاء الله، حتى لو مش واضح دلوقتي 100% هيبقى اوضح قدام شويه في خلال الكورس ان شاء الله. وبس كده، فيديو بسيط، مقدمه بسيطه عن المجال. ان شاء الله في الفيديو الجاي هنتكلم اكتر عن اليو اكس مش اليو اي، وبعدها هنبدا ان شاء الله في اليو اي. هنتكلم اكتر عن اليو اكس في السيشن الجايه، هنفهم يعني ايه ديزاين ثينكينج، ويعني ايه يو اكس، وازاي بنفكر كيو اكس. وبعد كده ان شاء الله هنبدا ندخل على اليو اي وفيجما وغيره. ما تنساش تعمل لايك وشير لو الفيديو عجبك، وبرضو لو في اي حد شايف ان هو مهتم او حابب يتعلم مجال يو اي اكس، ممكن تعمله شير وتبعت له الفيديو ده. وما تنسوش تنضموا لجروب او كوميونتي خطوه، هسيب لكم الوصف تحت الفيديو، تقدروا تنضموا لو عندكم اي اسئله، او لو في حد بيبتدي يا ريت يشير معانا او يشارك معانا الرحله بتاعته وهو بيبتدي. ولو عندكم اي اسئله او حد عنده اي اسئله يقدر يدخل الجروب ويبعت لنا، هنلاقينا هناك ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. طيب، حاسس ان انا كنت عايز اتكلم بره السكريبت في كام جزئيه لها علاقه بان انت ازاي ممكن تستفيد، او ازاي ممكن المجال او الكورس ده يفيدك. حاول دايما ان انت تحاول تسأل لو في اي حاجه مش واضحه، اسأل. حاول دايما ان انت تبقى موجود، ما تستعجلش في التعلم، تسمع الفيديو بشكل واضح ومفصل، وحاول تذاكر بالورقة والقلم، وحاول دايما تلخص اللي انت ذاكرته، تشرحه مع نفسك وتتكلم بطريقة الشرح. حاول تعود نفسك انك تشرح، عشان ده هيفيدنا بعدين قدام لما تيجي تعرض شغلك وتتكلم عن نفسك. حاول انك تتعرف على الناس، ادخل الكوميونتي وتعرف على الناس، اسأل لو عندك اسئلة، شارك برأيك لو عندك رأي او رد على سؤال معين. وواحدة واحدة ان شاء الله يكون الموضوع مفيد على المدى البعيد، ما تحسش ان انت عايز تتعلم كل حاجة مرة واحدة. وبالنسبة بيجيلها اسئلة كتير قوي عن موضوع ال AI وهنعمل في ايه، وهل اللي بيتعلم جديد هيتعلم الاي اي. هو اوكي ماشي، في مرحله معينه هتوصل لها هتحس انت محتاج تتعلم الاي اي، بس انت لو انت لسه حد جديد فانت محتاج تتعلم الاساسيات الاول، الاساسيات اللي لما تيجي تستخدم الاي اي تبقى قادر تحدد النتيجه اللي طالعه من الاي اي ديت هي حلوه ولا نقدر نعدل عليها وازاي نطور منها. فركز كويس جدا في الاساسيات وفي المرحله اللي انت فيها، وفكك تماما من اي دوشه حواليك. انا بقالي تقريبا طول الفيديو عمال بخبط في المايك، يعني ايه في ايه. فحاول تركز وفكك من اي دوشه حواليك، طالما انت لسه حد مبتدئ ولسه جديد فتعلم من الصفر عادي، ما تشغلش دماغك باي اي دلوقتي ولا بتولز ولا بالكلام ده كله. وبالنسبه للناس اللي هي في النص اللي اوريدي اصلا اتعلمت، انا ان شاء الله يعني عامل حسابكم في خلال الكورس ده بس قدام شويه، لحد بس ما نتخطى مرحله ان الناس اللي لسه بتتعلم تبقى قادره ان هي تعمل ديزاين ان شاء الله على فيجما. فتنسوش الدعم يا شباب، وتدعوا لنا ربنا يوفقنا ويكرمنا، وربنا يوفقكم جميعا ويصلح حالكم. وبس كده.